حل مشكلة عدم انطفاء الأنوار الخلفية الانترا 14. الحل بسيط، نروح إلى الدواسة مع البريك. هنا نلقى حساس بهذا المكان، وهاي القطعة البلاستيك اللي متدمرة. هنا شو نسوي؟ نجيب لنا أي قطعة مؤقتا على ما نبدل قطع البلاستيك، ونضغط الدواسة ونخلي هاي القطعة هنا على مود شنو؟ تفصل الحساس. دخلها. هسه بنقدر نصور بيد واحدة شوية، نكملها على كيف ونرجع.